كدير الفلتر؟ لا لا، ما عمري درت فلتر. ما كديرش فلتر؟ ما تنعرفش ما كي كيدار أنا. ويلي. والله ما تنعرف، تنطلق live خليه راك بحال هكا كي كنغني قناوه ولا شي حاجه. نعم قناوه. انت كديري الفلتر؟ ما عمري ما درت الفلتر، jamais. شويه. تقول لك الحقيقه. لا، الا لقيتيها ما نكرهش نشوفها. نعم. علاش حنا غادي نقلبوا عليها ونمشيو نشوفوها؟ نجربوها دابا. انا ندخل معك في واحد التحدي. واش تقدري دابا قدام هذا الجمهور هذا تحيدي المكياج؟ دابا. اش بان لكم؟ حيدوه حيدوه، انت داكشي موجدو مزيان. عطيها هي تحيد داكشي بيديها. إذا تحية لوداد المليعي. وداد، كلمة أخيرة. أنا démaquillée كاع، يعني داكشي اللي عشتو معاك في هذا البرنامج ما عمري ما عشتو. فرحت بزاف حيت جيت، و surtout فرحت حيت كنت مع أيوب لأول مرة غادي نتلاقاو، واللي حسيت بواحد l'énergie زوينة بزاف بزاف. ميرسي حيت كتجيبنا حنا الشباب نهضروا ونعبروا، وأنا فرحانة بزاف حيت كنت معاكم. الطاقم كامل كنشكرو، الجمهور كنشكرو، وشكرا.